السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في البداية لا تنسى الاشتراك وتفعيل زر الجرس لتصلك كل يوم معلومة جديدة ومفيدة. فوائد تناول أقراص حمض الفوليك قبل وأثناء الحمل. تعالوا معنا نتعرف سويا على أهمية أقراص حمض الفوليك للمرأة الحامل. 1. تجنب حدوث العيوب الخلقية في الحبل الشوكي للجنين، حيث يستخدم تقليل مخاطر الإصابة بتشوهات الأنبوب العصبي، حيث يتكون الجهاز العصبي للجنين في الأسبوع الثالث من الحمل، حيث يتكون الحبل الشوكي ثم يتكون العمود الفقري حوله، ويكتمل الأنبوب العصبي في نهاية الأسبوع الثالث من الحمل، ويتم انغلاقها في تلك الفترة. في بعض الأحيان لا يستطيع الأنبوب العصبي الانغلاق لبعض الأسباب، مما يؤدي إلى ظهور عيب خلقي في ظهر الطفل بعد الولادة. قد يرافق ذلك انتفاخ كيس يحتوي على جزء من الحبل الشوكي الذي يبقى مكشوفا لا يفصله عن المخيط الخارجي غير الجلد. لذلك تناول 400 ميكروغرام يوميا قبل وأثناء الحمل يقلل من خطر الإصابة بتشوهات الأنبوب العصبي، وتجنب العيوب الخلقية في القلب والأطراف والشفاه والأرنبية، ذلك في الثلاث شهور الأولى من الحمل. تجنب إصابة الأم والجنين بالأنيميا وفقر الدم، كما يحمي الأم من خطر الإجهاض المبكر. كما أن الطعام الذي يحتوي على حمض الفوليك يفقد جزء من قيمته الغذائية بالحرارة أثناء الطهي والتخزين، لذلك من الصعب الحصول على احتياجات اليومية من حمض الفوليك من خلال الطعام. وما هي الأطعمة التي تحتوي على حمض الفوليك؟ الخضروات الورقية مثل السبانخ والخس، ويوجد في الكرنب والفول والعدس. أما الفواكه مثل البرتقال والتوت والأناناس والبلح. وفي الحبوب مثل الزبيب والمكسرات مثل الفول السوداني وبذور دوار الشمس وجنين القمح. كما يوجد في الجبن والعسل وكبد الماشية وكبد الدجاج وسمك التونة والسلمون. وما هي الجرعة المناسبة لتناول حمض الفوليك بالنسبة للمرأة الحامل؟ لابد من الانتظام في تناول قرص حمض الفوليك 500 ميكروغرام يوميا قبل وأثناء الولادة، والانتظام في تناوله أيضا أثناء الرضاعة. الحالات التي كانت تعاني من إجهاض مبكر من قبل أو لديها خطورة في مشاكل الحبل الشوكي جرعتها اليومية 5 ملغ يوميا. شكرا لمتابعتكم لنا، ولا تنسوا الضغط على زر الاشتراك في القناة ثم الإعجاب والمشاركة لتصلكم كل يوم معلومة هامة ومفيدة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.